خلينا نسمع أصحاب المحلات ايش يقولون عن عملية المسح لما واحدة تمسح جهازها وتعطيه الجهاز هذا تعطيه للمحل. هل المعلومات مسحت بشكل نهائي ولا ممكن أي موظف في المحل أو أي واحد يشتري جهازها من هالمحل يسترجع صورها ومسجاتها وبياناتها؟ الدكتور تقول ممكن ممكن بسهولة أنه تسترجع هالصور والبيانات. سمعوا وشوفوا إجابات أصحاب المحلات. حتى لو تمسح البيانات ممكن استرجاعها، يعني عن طريق الميموري. حتى لو انا بقول عندي جهاز ببيعه بشيل منه الميموري اساس شنو ما ترجع البيانات، حتى عن طريق الجهاز ممكن البيانات الممسوحه تسترجع. في برنامج ثاني هم لما يمسح يكون موجود، يعني هو الحين المسح لما تمسح الجهاز راح تمسحه لازم تمسحه، وفي برنامج ثاني داخل فايل لازم تمسحه فيه. لما تبيعه طبعا تمسح بياناتك فورمتها على اساس انه ما راح يرجع شيء. اولا الميموري كارد بيانات اللي تمسح 90% ممكن استرجاعها. طبعا انا مو من الناس اللي تشجع على بيع الاجهزه القديمه او المستعمله اللي انت استعملتها. خلي الجهاز ال20 وال30 دينار ما راح تكون يعني تغنيك عن هذا. ممكن انت هال20 ولا ال30 ولا ال50 دينار اي مبلغ كان، ممكن هذا يكون سبب دمار عائله كامله او سبب دمارك انت او سبب فضيحه. واحد نيته شينه سحب بياناتها، اصور، ارقام، مسيبهم على تلفون، مسيبه على كمبيوتره، بيردهم بيحطهم على اي تلفون. يعني ويبي يشهر مثلا عنده الصوره الفلانيه يدزها يحطها باي برنامج ومع السلامه. طبعا خواتنا قاعد يحطون صورهم، قاعد يحطون اسرارهم، قاعد يحطون اعراضهم، قاعد يحطون الاشياء الخاصه جدا بالتليفون. فما عاد التليفون صار اداه تواصل، صار قنبله مؤقته احتمال تنفجر باي وقت. التلفون اليوم مشكلته نصه تلفون نصه كمبيوتر، يعني المعلومات تنتقل بلحظه. طبعا بكبسه زر، انا بكبسه زر داز اللي ابي صور. طبعا اكيد. يعني انت لما تعطي جهازك حق المبرمج، يعني انت معطيه كل شيء، جهازك كل شيء فيه معطيني اياه، راح يركبه على الكمبيوتر عنده، يسحب كل اللي يبي، كل اغراضك اللي عندك راح يصيرون عنده بالكمبيوتر. فبالتالي البنيه هذه اذا جهازها على قولتك في صورها الخاصه صاروا عنده، صور اهلها، كل شيء، رايحه عرس ذاك اليوم، كل شيء موجود عنده، يعني كل شيء راح يصير عنده. في حادثه صارت عندنا اخت عزيزه باعت تليفونها على محل تليفونات، المحل باع على واحد، هذا اللي اشترى طلع له الصور الموجوده على الجهاز كلها، طبعا صورها وصور عيالها وصور هذا. طبعا هي كان عندها حاله مثل ما تقول حاله اجتماعيه بروحها، يعني مطلقه، عندها حضانه عيالها، عندها هذا. لان انتشرت صورها بالانترنت وهي من غير نيه، من غير شيء، شافهم طليقها، خذ عيالها وخذ كل شيء تقدر هي، يعني العيال هم كل شيء، والحين موجوده بالمستشفى الطب النفسي. زار عقلها يعني. طبعا سبب تليفون. شلون؟ سبب تليفون، الصور على التليفون باعها من محل لواحد وانتجدوا الصور، وصلها للطب النفسي.